شباب، تريدون اشوفكم صورتي هسه لو حط ال game الجاي؟ يلا حطه بال game ذا. okay يلا شباب، مستعدين حتى تشوفون صورتي؟ يلا 3 2 1، تعالوا let's go شباب. ها هي صورتي مثل ما جاي تشوفون يا شبابنا الحلوين. Oh my god. ثواني ثواني، stop، لا تتحرك من هنا. اذا ما تريد تشوف الاعلان تقدر تروح لهاي الدقيقة اللي ظاهره يمكم بالشاشة وخلاص، تسوي skip للاعلان. okay المهم طبعا شباب، اليوم جبت لكم قناة احمد هيرو. طبعا الولد كان عنده 10,000 مشترك في قناته الاولى، بس للاسف بلعت strike تقريبا، لو انحظرت لو ما ادري ايش السالفة. المهم هو الولد هسه عنده 767 مشترك. هل نقدر نكون نحن السبب لتوصيل الولد 1000 مشترك؟ فشباب راح تلقون الرابط قناته جوا بالوصف، بس اضغطون على الرابط وسووا له اشتراك. وهمنا يا شباب دوما الولد يسوي فعاليات ويوزع رتب ويوزع فلوس وزي كذا، فراح يضبطكم على الاخير. وبس شباب يلا خليكم على المقطع ومشاهدة ممتعة. السلام عليكم يا حلوين. okay شباب الحلوين، ان شاء الله مقطعنا اليوم راح نلعب سكاي وورز، بس هاي المرة يا شباب راح اشوفكم صورتي. اللي متحمس شباب انه يشوف صورتي يبقى وياها لنهاية المقطع. طبعا شباب هسه هواي ناس راح يروحون لنهاية المقطع ويريدون يشوفون صورتي وزي كذا. لا لا يا شباب، يمكن ما راح احطها في نهاية المقطع، يمكن هسه اشوفها لكم، افتهمتوا؟ فلازم تتابعون المقطع من البداية حتى النهاية حتى تشوفون صورتي. بس خليك تطلع، هي تعال. okay مات، حلو. okay عندي strength هسه، بس خلي اروح للنص. okay MLG. شباب نسيت ما قلت لكم شغله. طبعا شباب اشترينا PC جديد واخيرا. اذا تريدون شباب اسوي لكم مقطع كامل شلون رحت اجيبه، طبعا صورت اني كل شيء. اذا تريدون اسوي لكم مقطع كله من البداية حتى النهاية، اكتبوا لنا جواب التعليقات. okay فهل نقدر نسوي MLG؟ okay سوينا MLG، بس خلي اقتل هذا. تعال. اوه شباب والله هنا اكو clean up تجي مرة اسطورية. يلا تعال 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 تعال. ستيف، لا هذا مو ستيف، هذا منو هذا؟ والله ما ادري شباب، ما ادري اذا تلاحظون الجودة حق التصوير. okay مو مشكلة مو مشكلة، تعال انت. okay موت موت، لا لا شباب لا. okay دخلنا ال game الثاني، ان شاء الله ذا ال game نفوز يا شباب. okay اول شيء يا شباب خلينا نروح للنص. okay نلوتنا شوية chest ات وزي كذا. okay chest، okay شكرا. عندنا سيف اللي يحرق fire aspect. okay بيض، شنو بيض؟ snowball. okay نرسبن هذا ال blaze، ناخذ لنا هذولا. يلا الصندوق اللي بعد على السريع على السريع. okay full armor، مدرعين كلنا. okay بس اكو chest plate مطوره، please please chest plate. okay ما في. يا رب يا رب يا رب chest plate مطوره، please please chest plate please come on GG. okay اخذنا chest plate. okay ender pearl همين، يمين بالله اغراض اسطورية. شلون ما راح اقدر افوز بهذا ال game؟ اكيد نفوز شباب. okay اكو شخص نزل. okay السلام عليكم، خليني اقتلك. تعال. لا اعماني الورع. يلا تعال، والله متى اشوف اي شيء. يلا روح blindness. لا متى اشوف شيء شباب. يلا راح اشمر ender pearl. come on please please اوصل. لا والله وصلت. oh my god شباب، والله حركة اسطورية شباب. oh my god. okay اكو شخص هنا، خلينا نروح نأدبه لانه شكله مو مؤدب هواي. فيلا مع السلامة. هاي ما مات شلون؟ خلاص يلا مو مشكلة شباب، مو مشكلة. okay حلو حلو حلو، بس قبل شوية ذاك الورع اعماني، بس والله ضبطناها ال ender pearl، والله فد شيء اسطوري. okay ما ادري ليش ال FPS مالتي، ما ادري ايش وضعه، فخلنا نعلي هذا. okay نحطه limited. okay خلينا نقتل ذا. okay تعال. okay انت easy تراك، لازم اقتلك. يلا مع السلامة، يلا يلا. easy easy شباب. يلا ال game الثاني فزناه شباب. زي ما قلت لكم اتمنى تكتبوا لنا جواب التعليقات اذا تريدون اسوي لكم فيديو، شلون رحت، اشتريت ال PC وزي كذا. اكتبوا لنا في التعليقات شباب. okay نبي ارائكم. okay ايش عنده زين؟ okay هذا okay، boot. okay حلو جيبه. خلي ها السلام عليكم يا ازرق، يا عمي ازرق، عمو لا لا اليكس لا تاخذ كلي، لا تاخذ. okay هذا الاول مات. okay تعال موت GG. والله جلد شباب. okay خليني اكل gaps حتى ونروح لهذا. okay تعال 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 تعال. وين رايح؟ وين رايح لك؟ okay ذا easy شباب. يلا مع السلامة. والله طقيت في combo ما في احلى منه. okay تعال strength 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 شباب strength موت. okay gaps gaps please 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 gaps. okay كل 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 بعد حبة بعد حبة. okay تعال انت، تعال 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 تعال. okay مو شباب هذا game اسطوري شباب، يمين بالله جلد ما في احلى منه. 6 kill ات شباب، نقدر نوصل 8 kill ات. okay تعال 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 تعال. ليش ما يموت ذا؟ تعال. يا ورع، وين شارد؟ وين راح تشرد؟ وين ابي افتهم وين. okay يلا مو مشكلة مو مشكلة. مسكين لقلق والله، 7 كلات يعني شباب يعتبر شيء حلو. يلا خلينا نشوف الانفلات. يلا اي والله فشلوني الانفلات. قبل كانوا ينزلون انفلات بس هسه ما ادري ايش السالفة. يلا شباب game جديد. يلا ها شبابنا الحلوين، ايش تريدون ننزل في قناتنا الثانية؟ اكتبوا لنا شباب في التعليقات تريدون فورتنايت، لان حملت فورتنايت يمين بالله 30 جيجا. 30 جيجا تقريبا، بقوا 10 ساعات لو زي كذا، بس والله هو يعني 30 جيجا فورتنايت يعني والله wow. فاذا تريدون ننزلها في قناتنا الثانية اكتبوا لنا جوا التعليقات شباب. okay هنا انا okay حلو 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 حلو. okay خلينا نصعد. okay ماكو احد. ومثلا شباب اذا تريدون ببجي، تريدون اي شيء، بس اكتبوا لنا في التعليقات. okay شباب، تريدون اشوفكم صورتي هسه لو حط ال game الجاي؟ يلا حطها بال game ذا. okay يلا شباب مستعدين حتى تشوفون صورتي؟ يلا 3 2 1 تعالوا let's go شباب. ها هي صورتي مثل ما جاي تشوفون يا شبابنا الحلوين، بس لازم انتم تعرفون منو اني، يعني اللي على اليمين لو على اليسار. okay في ال game الجاي اقول لكم اني منو، اللي على اليمين ولا على اليسار. okay موت يمين بالله game جلد ذا. okay خلي اكل جابس. okay chest plate جيب حلو حلو. okay هالكتكوت عبالي واحد. okay بقوا بس 3. okay بال game الجاي اقول لكم اني منو، اللي على اليمين لو على اليسار. okay اكيد هسه هواي ناس تفكر oh my God تقول منو امير سلولي دا يحكي هسه. okay ما عليكم شباب، بال game الجاي اذا فزنا بهذا ال game، بال game الجاي اقول لكم منو اوني. okay هذا هاكر شكله. okay شكله I'm dead. لا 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 شباب. يا بيت شلون شباب، والله اغراضي حلوة يعني، والله ما ادري وش السالفة. يلا والله game جديد. طبعا شباب ذا ال game اذا قتلنا 3 اشخاص على طول اشوفكم صورتي. okay يعني اقول لكم منو اني، يعني اللي على اليمين لو على اليسار. okay ف yep هذا اول واحد. okay سجلون عندكم. okay خلي okay ما عنده شيء زين. okay شباب هسه ابيكم كلكم تكتبون جواب التعليقات تحزرون يا هو اني. okay شباب خلاص كتبتوا كلكم. okay خلي اشيل هذا. okay مع السلامة. okay يلا بس بقى واحد شباب، بس بقى واحد وخلاص اشوفكم خشتي. okay او صورتي باختصار، اللي على اليمين او اللي على اليسار. هذا رافائيل والجبل هون. okay خلي اقتله. okay خلاص بس خلي اطبق clean up هسه. okay روح روح روح. okay مو تعال شباب خلاص اقتل هذا وعلى طول خلاص ماكو. فزنا شباب، يعني يمين بالله game جلد ذا والله جلد. okay يلا شباب صورتي هو الشخص هذا. wow شفتونا شباب؟ okay شباب خلاص شفتوني خلاص، خلاص مرتاحين هسه. طبعا شباب هسه هواي ناس دا تتساءل ايش وقت ال face cam. ال face cam يمكن بعد 3 أو 4 مقاطع اذا وضع اليوتيوب تمام وخلاص، يعني ما صار اتشي اسوي لكم face cam. okay بس اذا وضع اليوتيوب يعني خطر وزي كذا ماكو face cam. okay فيا شباب الحلوين ما عليكم، ان شاء الله اسوي لكم مقطع كامل يعني فيديو، يعني صورتي اهاني فيديو. okay مو صوره بس هسه يعني استكشفتوني يعني منه. okay ف yep يا شباب اعتقد لهنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم هذا المقطع. اذا عجبكم مقطع صدموا ب like، اشترك بالقناة المشتركين، واهم شيء يا شباب على جرس الاشعارات على نزلت مقطع شي بيكلكم راح شكل. ف yep يا شباب الحلوين اعتقد لهنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم هذا المقطع. اذا عجبكم ف yep يا شباب الحلوين اعتقد لهنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم هذا المقطع. اذا عجبكم المقطع صدمونا ب like، اشترك بالقناة اذا مو مشتركين، واهم شيء يا شباب فعلوا جرس الاشعارات حتى شباب يعني اذا نزلنا مقطع وشي على طول يجيكم اشعار بيقول لكم اني نزلت مقطع جديد. ف yep يا شباب like like like، اشترك بالقناة اذا مشتركين، وبس مع السلامة.